هون رح نفتح رجلينا شوي، بدنا ننزل على اليمين، بعدين بالعكس. طبعا التكرارات 10 مرات بنعملها. بعدين بدنا نمد رجلنا الشمال للأمام ونضغط بخصرنا. بعدين على أصابع الرجلين. بعدين بدنا ننزل الركبة وندفع بالخصر. بعدين بدنا نمد رجلنا للأمام وننزل. بعدين اليمين. والأصابع نفس الشيء. بعدين زاوية.